صباح الخير يا سلام عليكم تشاركم تمنى تكونوا كامل بخير. اسكركم بالله اسكركم بيا اسكركم واجدين باش هذه الليله ما ترقدوش. عندنا اكثر من شهر ما درناش حكايه في هذه القناه، وعندنا اكثر من شهر ونص ما حكيت لكمش قصه تاع المتابعين ولا قصه حقيقيه. واليوم جبت لكم الحكايه تاع المنزل المسكون تاع بير خادم اللي جاي في الجزائر العاصمه. هذه حكايه تاع واحد المتابعه صراو لها ظروف وين خلاوها ترحل للجزائر العاصمه باش تسكن في دار مسكون لمده 15 يوم. وفي هذه القصه راح تعرفوا علاش راحت لتما، واش سمعت واش شافت لتما، واش هما الاحداث اللي صراو لها، واسكو قدرت تحمل هذوك ال 15 يوم، وسورتو اسكو ما صرا لها حتى حاجه بعد ما سكنت لتما. قبل هذا الشيء حبيت نشكركم على التعليقات تاعكم في الفيديو اللي فاتت، ربي يحفظكم، عجبني بزاف الحال. ديجا هذيك مازال ما شفتوهاش روحوا شوفوها، فيديو درتها من القلب. بصح راه ما كاين حاجه فيكم ما تعرفوش تحسبوا. الناس يحسبوا 1 2 3 4 الى اخره، يسمى كيلحق مليون مشترك تقولوا لي العقوبه 2 ملايين، بصح الاغلبيه شتكم تقولوا لي العقوبه 10 ملايين. كيفاش تحسبوا نتوما 1 10 20 30 40 ولا 1 10 11 12 13؟ يا جدك لي زاجيريا مقلقين. ربي يحفظكم خوتي، ان شاء الله 10 ملايين ان شاء الله بربي. واحد ما يكذبش خوتي، مستحيل هنا في الجزائر. على كل حال قبل ما نبدا الحكايه حبيت نعرضكم باش تنضموا الى العائله تاعي في قناتي على النيمو. كي نقول لكم العائله ماشي نزيد عليها خوتي، كاين يما كاين خوتي كاين ميم لي كوزان وبزاف منكم اللي راهو يجيو كل يوم. افورس وليت نحكي معاهم بزاف، نلعبوا كيف ونقصروا ونضحكوا كيف وليت نعرفهم بالاسم، وليت نعرفهم بالواحد كيفاش يخموا، ونعتبرهم كامل فاميلتي على خاطرش لقيت راحتي معاهم. لقيت راحتي لدرجه وليت نتبهلل تما، وليت نجيح نضحك، خلاوني نخرج الشخصيه تاعي الحقيقيه. اون بليس راني نجوز اكثر من نص ساعه نهاري معاكم، راني في بث مباشر من 8 تاع الليل حتى 4 ل 5 تاع الصباح. والناس اللي يحبوا الافلام والمسلسلات رانا كل يوم يوميا تلحق 12 ونص نديروا فيلم ولا مسلسل. وجوستومون اليوم راح نبداو مسلسل من اختياركم، فايكنج. جيم اوف ثرونز، ولا هذاك المسلسل التركي هذاك اللي يخوف. انتوما اللي تخيروا روحوا شويه بكري باش ندير لكم التصويت ونبداوه اليوم ديريكت. يعني في قوبيه نتفليكس يقتلوني بالضرب. راكم تعرفوا تدخلوا للدار، مرحبا بكم، تلقاو الرابط في الديسكريبشن، ولا تدخلوا nimo.tv اكتبوا ريدكس اسمي تلقاوني انا الاول، ونفس الشيء بالتليفون، ولكن من المستحسن تيليشارجيو لابليكاسيون هكذا باش تقدروا تفرجوا ولا تشوفوني الاز وتحكيوا معايا اون ميم طون. وبلا ما نطول عليكم اكثر، روحوا جيبوا تبناج، طفيوا الضوء، ديروا لي زيكوتر باش تستغلوا مليح الحكايه. يلا هذه الحكايه تاع وحده من المتابعين اللي راح نسميوها فاطمه، اسم غير حقيقي باش ما نديروش مشاكل خوتي. فاطمه هذه من ولايه باتنا في جوان اللي فات في 2020 حبت تقرا واحد لا فورماسيون. هذه لا فورماسيون لقاتها في الجي، ومادام هي تسكن بعيده على الجي، وهذيك لا فورماسيون تقراها في 13 يوم بالضبط. قاعده تقول لازم نكري دار لتما، وكاعده ما تعرف حتى واحد لتما باش يكري لها الدار. سقسات هذيك الاستاذه اللي راح تقريها، قالت لها شوفي لي كاش دار لتما نكريها قريبه المدرسه باش ما نتعذبش بزاف. قالت لها اوكي، وجبت لها كونتاكت مع واحد. هذا السيد كرا لها دارو اللي جايه في بير خادم بالضبط في الباطيمه تاع السوسيال. تفاهموا على البري، وجدت روحها وراحت. كي راحت الالجي ما كانتش وحدها، كانت هي واختها، راجل اختها وزوج بناتهم هكذا باش يوقفوا معاها قدام هذاك الراجل باش يمدوا له دراهم، يمد لهم المفتاح. وثاني راجل اختها يعرف شويه تما الطرقان، قال لها نجي معاك باش نوري لك. راحوا للدار. فاطمه قالت لي بلي هذيك الدار كانت عاديه جدا، فيها الصالون والكوزينه وصال دو بان بيان سور، وفيها زوج تاع شنابر، شومبره وحده تاع الرقاد وين يرقدوا كلش، والدوزيام معمره بلي جوي. كي نقول لكم معمره ماشي زعما كوينه فيها بزاف العاب. قالت لي ما كاش ميم با وين تحط رجلك، تاني كاين بزاف العاب في الارض وكلش. كي شافوا هكذاك بيان سور واحد ما توسوس، سيرتو كي على بالهم باللي مول الدار عنده بزاف دراري. على كل حال ريحوا طيبوا العشاء، قصروا شويه مع بعضهم. غدوه الصباح راجل اختها راح لحقها للمدرسه، كانوا كاع اون فاميل تما، اختها ولادها كلش، على خاطرش كان فيكولي وكان معول باش جوست يلحقها للمدرسه. من تم يعاود يولي ديريكت لدارو، على خاطرش ما يقدرش يقعد معاها تما 15 يوم. السيد لازم يروح مع عائلته، اون بلوس خدام ومرته ثاني خدامه. فاطمه عجبها الحال، قاعده تقول هكذا باش نقرا الفورماسيون تاعي وفي نفس الوقت نتعلم المسؤوليه تاع نعيش وحدي وكلش. على كل حال لحقها المدرسه ورا لها كيفاش تروح وتعاود تولي، كان كلش لاباس. فاطمه هذاك النهار كان شارجي ليها، على خاطرش غير قرايه حتى لحقت ال5 تاع العشيه. الحق وقت الخروج، خرجت من هذيك المدرسه، عيطت للطاكسي ولحقها وين راهي كاريه. طلعت للدار، راحت دوشت، بدلت حوايجها ورحت للكوزينه باش طيب الحليب. طيبت وجدت كلش، وكي كانت تشرب سمعت الحس جوست موراها في الكوزينه تاع المواعين يتحركوا ويتكسروا. هي الريفلكس تاعها ناضت وقلعت، راحت تجري للصالون، قلقت على روحها بالمفتاح، رفدت التليفون باش تعيط لاختها. حبت تحكي لها واش صرا لها، ولكن لقات اختها ما تريبونديش عليها، قاعده تقول سور راهي راقده على خاطر
خاطرش عيات من الفواياج جوست نوض نورمالمون حتعيط لي. ما حبش تعيط لباباها ويماها باش تخبرهم باسكو ما حبش تخوفهم، دونك بقات وحدها وقاعده غير تشوف من حولها وتصنت باش بالك تسمع كاش صوت واحد اخر ولا، ولكن ما سمعت حتى حاجه حتى صوره التليفون تاعها. ولقات خطيبها اللي يعيط لها. حكات له واش صرا، قالها بالك راكي عيانه ولا بالك الجيران. قالت له وي بالك، ولكن هي داخلها كانت سور من واش سمعت وعلى بالها باللي هذاك الحس كان جاي من هذيك الكوزينه. بدلوا السوجي باش تنسى هي شويه واش صرا، ولكن هذيك الليله كامل وهي قاعده في الصالون ما حبش تخرج من الخوف وبيان سور ما رقدتش مليح. غدوه من داك نفس الحكايه، جوه 7 تاع الصباح ناضت كما قالت لي لبست قشي بزاف بالخف، رحت للصال دو بان ما بقيت ميم با 30 ثانيه وخرجت من الدار على خاطرش كنت خايفه. كما كان الحال رحت لهذيك المدرسه، قرات لحقت 12 رحت شريت الغدا، عاودت ولات تقرا كي لحقت ل5 باش تخرج، رحت شريت ساندويتش باش تعشى به وعيطت للطاكسي باش يعاود يرجعها للدار اللي راهي كاريتها. كي كانت موليه في الطريق عيطت لها اختها، قالت لها لقيت لابيل اون ابسونس تاعك البارح، سمحي لي كنت عيانه كنت راقده ما شفتوش، ياك غير الخير وكلش. حكت لها كلش فاطمه. اختها كي سمعت الحكايه ما امنتهاش، ولكن كي شافتها باللي ماهيش مليحه وماهيش كاع الاس في هذيك الدار، قالت لها شوفي جوست لحقي للدار رفدي قشك سيقي كلش وعيطي الاستاذه باش تشوف لك دار واحده اخرى. فاطمه قالت لها اوكي ديك نشوفوا اذا كان هذا النهار ثاني ماشي جوز مليح راح نسيي نلقى حل. لحقت الباطمه طلعت دخلت للدار وهنا لقات الصدمه. على خاطرش كي دخلت للدار راح ديريكت للصالون، غير خطر على روحها وكي دورت لقات قشها كامل مطبق ومستف ومحطوط في الكابط تاعها، وكانت تشم الريحه تاع التسياق. قالت واش مول الدار عنده الدوبل تاع المفاتح وراه يدخل كي نروح انا المدرسه. على خاطرش هي الصباح كي خرجت خلات فوضى، تالمو كانت خايفه لبست بالخف طيشت قشها فوق الكنابي وخرجت من الدار. ما حبش توسوس روحها اكثر، قاعده تقول لازم ننسى واش راه صاري. فتحت البيسي تاعها قاعده تاكل في هذاك الساندويتش اللي شراتو وتتفرج الافلام والمسلسلات اللي عندها حتى رقدت. بعد ساعات فطنت ما على بالناش شحال كانت الساعه، لقات البيسي تاعها طافي من لاباطري ولكن اللومبا تاع الصالون طافيه والتلفزيون شاعل، ما كانش مافيشي حتى حاجه ولكن كان شاعل. والحاجه اللي خلات فاطمه تجمد من الخوف هو الحس اللي كان جاي من الكوزينه، حس غريب بزاف ولكن نقدروا نشبهوه بهذاك الحس اللي ديروا المقله كي تحط فيها البطاطا تتقلى. كما قالت لي ما نحكيلكش على الخلعه اللي حكمتني، كيما تسيت تصورها ما تقدرش. كي شافت روحها هكذاك باراليزي من الخوف دارت كوراج كبير باش تنوض تجري تشعل الضوء هكذا باش تشوف واش كاين من حولها وتعيط لاختها. كما كان الحال راح تجري شعلت الضوء ولكن واحد 5-6 ثواني وعاود طفى. كي اللومبا تاع الشومبرا كي التلفزيون ميم الضوء تاع الحومه ما كانش يدخل. راح تجري الطاقه لقات بلي الحومه كامل مظلامه، يعني فهمت بلي راح تريسيتي على كاع الحومه. طفله قاعده ترعش من الخوف ما عرفتش واش دير على خاطرش كانت راقده جوست ناضت لقات الضوء طافي كي شعلته لقات روحها في الظلام ما عرفتش واش دير. هي تعيط لاختها لقاتها ما تريبونديش عليها. والحاجه اللي قتلتها هي ولات تسمع الحس تاع اطفال صغار قاعدين يجريو في الكولوار، واحد الخوف ما يتوصفش. قالت لي ما عرفتش واش ندير من الخلعات خبيت في فراشي وقعدت نقرا في القران. قالت لي ريحت شويه ولكن هذاك الصوت تاع دراري يجريو في الكولوار ما حبسش. عيطت الخطيبه باش تهضر معاه وتنسى شويه، هو سي صبرها بداو يحكيو كلش وحتى طلع النهار. وهذاك النهار خاوتي كان 5 جويليه يعني ما تقراش سما ما راحتش للمدرسه، ولكن عيطت لهذاك مول الدار قالت له اروح دوكار على خاطرش راني خارجه من الدار. قال لها واش كاين ياك ما صرا حتى حاجه؟ قالت له لا ما كاين حتى حاجه ولكن صراو لي ظروف لازم نعاود نولي لدارنا دوكا. قالت له ارواح ما طولش عليا باش نمد لك المفتاح على خاطرش راني خارجه دوكا. قال لها اوكي ماكسيموم ساعه راني نكون عندك. وهي واش دارت بروفيتات باش ترتب الحاله هكذا باش ترجع الامانه نقيه لمولاها. راحت الكوزينه باش تغسل المواعن وكلش على خاطرش العشاء اللي دارته النهار الاول والحليب اللي طيباته بعده مازال ما غسلتش المواعن تاعهم، ومن هذاك النهار ما عاودتش ولات الكوزينه. كما كان الحال دارت الكوراج ودخلت الكوزينه غسلت فيت في ورحت للطواليت على خاطرش النهار الاول كي جات دخلت المرحاض كي راحت تجبد لاشاص هذاك الخيط تالمون كان راشي كي جبداتو تقطع كي تقطع طاح لها مور هذاك الكرسي تاع الطواليت. قالت نعاود نولي باش نربطو ولا نشوف كيفاش ندير له هكذا باش ترجعو كيما كان باش ما يزعفش مول الدار. كي دخلت المرحاض ما قدرتش تجبد هذاك الخيط تالمون كان حاصل من اللور ما قدرتش تدخل يدها. قالت اوكي نولي للصالون باش نجيب الخيط تاع العبايه تاعي معليش نستعملو نربطو في بلاصه هذاك الخيط الراشي هكذا نخرج من الدار مهنيه. كي راحت جابت هذاك الخيط تاع العبايه كي عاودت ولات المرحاض لقيت هذاك الخيط اللي كان حاصل مور الطواليت لقيته محطوط فوق لا كوفير. فاطمه تشوكات لحمها تشوك ربطت الخيط هذاك تاع العبايه في لاشاص وقلعت تجري للصالون لمت كلش في الكابات تاعها وقاعده غير تسنى في لابيل حتى عيط لها هذاك الراجل. عيط لها قال لها راني تحت الباطيمه راني طالع. قالت له اوكي اطلع راني واجده. لقى فاطمه تسنى فيه عند الباب بلاكاج ديسكاليي وتبان في وجهها بلي راهي خايفه. قال لها ياك ما صرا والو غير الخير علاش راكي خارجه. فاطمه قالت لي ميم هو في وجهه كاين باين بلي راهو خايف وكانه على بالو واش صاري على بالو بلي دارهم مسكونه وعلى بالو بلي راني خارجه على هذا الشيء. قال لها اوكي عطات له مفتاح فيريفيا الدار وقال لها الله يسهل. فاطمه فرحت على خاطر شي خارجه من هذاك الكوشمار ولكن وهي هابطه في هذاك الدروج وبدات تسمع الصوت تاع دراري صغار يضحكوا موراها الصوت تاع المواعن ثاني الصوت الغريب هذاك اللي يشبه تاع القليان لي با تاع هذوك الاطفال قاعده غير تسمع كلش هكذا على بعضاه وهذاك الصوت وكانه لاصق في ظهرها. هي ما كانتش حابه كاع تدور
الدوار كانت ميته بالخوف، قاعده غير تزرب وكانت حابه تخرج من هذيك العماره، ولكن كل ما تزيد تهبط كل ما الصوت يعلى، قاعده غير تجري في الدروج وهذاك الصوت يعلى حتى تغاشات، طاحت في لاكاج ديسكاليه مغاشيه. وكي عادت تفطنت لقات بزاف نساء ضارين عليها، كاين ميم رجال شافتهم لتما. قالت لي كنت في الشلانه بزاف ما كنتش كاع نقدر نوقف، ولكن كنت نقدر نحل عينيا ونشوف. هذوك الجماعه اللي كانوا تما جابوا لها طوموبيل هكذاك باش يديوها للسبيطار، ولكن كي خرجت من الحومه قابلت هذيك العماره اللي كانت ساكنه فيها، وشافت في البالكون تاع الكوزينه اللي كانت فيها زوج بنات صغار يضحكوا معاها ويديروا لها باي باي. بعدها داوها السبيطار، داروا لها السيروم وكلش، قالوا لها باللي ما كان حتى حاجه ابار جويه جروح. كي طاحت في الدروج وقالوا لهم باللي تغاشات على خاطر شي عيانه بزاف. جات اختها مع راجلها، مام الاستاذه تاعها سمعت بالحكايه وجات تزورها تاني. على كل حال فاطمه كي عاودت ولات لدارهم ما صارت لها حتى حاجه غريبه، ولكن حلفت ما تزيد تسكن وحدها. وهنا تخلص الحكايه خاوتي. نتمنى تكون عجبتكم. انا هاد الحكايه بزاف عجبتني شخصيا، على خاطرش فيها بزاف احداث مترابطه، اون بليس حكايه واقعيه. ولكن هذوك الزوج بنات اللي شافتهم في البالكون ما باليش اذا كان صح حقيقيين، ولكن تنمو كانت عيانه ومرهقه، مخها ايماجيناهم ما على بالناش خاوتي. عطيونا رايكم في لي كومونتير خاوتي، واش رايكم؟ على كل حال خاوتي اذا كانت وحشتوا الحكايات هكذا ديروا لنا لايك هكذا باش تدعموني شويه، وكما قلتوا لي ان شاء الله يا ربي نلحق ال 10 ملايين. بون 10 ملايين مستحيله بصح 2 ملايين خاوتي، وكان تعاونوا بالبارطاج تاعكم ولي لايك وهادو راح نلحقوا لها باذن الله. انشروا هذا الفيديو مع اصحابكم اللي يحبوا الخوف وكلش. وبلا ما نقول لكم خاوتي اتابونوا اذا كان مازال ما تابونيتوش، فعلوا الجرس باش ما ترطيوش الحكايات الجايين. اذا كان عجبتكم هذه الحكايه خاوتي راح تعجبكم هذه ثاني، وراني سير ثاني راح تعجبكم هذه ثاني. انا نقول لكم تهلاو في رواحكم، نتلاقاو الجمعه الجايه في فيديو جديده، ولا اليوم على 8 في بث مباشر اتحابوا.